سمير جعجع زعيم نصف المسيحيين وزعيم لغالبية السنة، وسعد الحريري خارج اللعبة، وهذه قصة الصعود لأحدهم وسقوط الآخر. ليس زهدا بالحياة السياسية وإنما فشل، هكذا يصف المراقبون إعلان الحريري ما أسماه بالانسحاب من الحياة السياسية. فالرجل سلم مفاتيح لبنان للجنرال عون وصهره، ومن خلفهم حزب الله. والحقيقة أن ما جرى قد ينظر إليه على أنه فشل. فالرجل أي سعد الحريري هو الذي ورث زعامة الطائفة السنية في لبنان خلفا لوالده المغتال العام 2005، كان على وشك إضاعة إرث والده وعائلته، هذا إن لم يضيعه أصلا، ليترك سنة لبنان جميعهم بلا زعيم أو قائد حتى الآن، وليطرح اسم كقائد حالي هو من خارج البيت السني يلتف حوله الجميع، هو سمير جعجع زعيم نصف المسيحيين وقائد حزب القوات، ليس لأن جعجع طرح نفسه كزعيم المسلمين، بل لعدم توفر البديل. وفي التفاصيل، العام 2005 جرى انشقاق في لبنان عقب اغتيال الرئيس رفيق الحريري، ومعه جرى انسحاب سوري من البلاد، ومعه أيضا ترسمت خارطة جديدة للمشهد السياسي. قوى 14 من آذار بزعامة نجل الحريري سعد، ومعه سمير جعجع، ومعهم وليد جنبلاط كقادة للتيار الأول الملقب بتيار الاعتدال. وفي الطرف الثاني قوى 8 من آذار يقودها حسن نصر الله والمسيح ميشيل عون، ومعهم نبيه بري زعيم نصف الشيعة. وخلال السنوات الأولى التي أعقبت الحالة الجديدة في بيروت، أدار سعد الحريري تركة والده الاقتصادية والسياسية والاجتماعية. فماذا حصل؟ استنفر حزب الله وأظهر عضلاته العام 2008، وأحدث ما يشبه التروما لسعد الحريري. والمقصود بالتروما هي اضطراب ما بعد الصدمة، حيث استيقظ سعد على مشهد بيروت محتلة من قبل الميليشيا المسماة حزب الله، واضطر لطلب الهدنة. وبدا لأول مرة علو كعب الشيعة ليس فقط على السنة وإنما على الجميع في لبنان بحكم قوة السلاح، لكن دون خضوع تام من أحد. فالجبهة التي يسكنها الحريري كان فيها جعجع وجنبلاط، وهم من رجالات الحرب الأهلية القدامى، ومن الصعب بمكان جرهم للاستسلام بسهولة. وظل المشهد متوازنا حتى العام 2011، حين انقلب حزب الله على سعد الحريري وأقصوه من المشهد ليهرب الثاني أي سعد تاركا لبنان. حينها أدرك الجميع أن لبنان قادر على السير نحو الأفضل أو الأسوأ من دون آل الحريري. لكن فجأة العام 2016 عاد سعد إلى لبنان وأعلن عودته للحياة السياسية، لكن بأفكار جديدة لا يعلم أحد مصدرها حتى هو نفسه. فالرجل أراد أن يغير خارطة المشهد عبر فض تحالفه القديم مع أصدقاء والده والتحالف مع المتهمين باغتياله. فعقد صفقة كبرى مع ميشيل عون وحسن نصر الله، على إثرها وصل عون لرئاسة الجمهورية، وتحكم رجال حزب الله وحلفائهم بالحكومة. وأقصي من المشهد تقريبا سمير جعجع، الذي أثبتت الانتخابات في عام 2018 أن رصيده الشعبي يرتفع، وتحديدا لدى المسيحيين، فتحصل على ضعف عدد المقاعد التي حازها سابقا، في حين خسر الحريري تقريبا ثلث مقاعده. لكن ظل سعد يتصدر المشهد السني بحكم عدم توافر البديل، وسعى لجر السنة للتشارك مع حزب الله ومسيحي عون. رغم كل ما بين الطرفين من دماء وأسماء تم اغتيالها وتصفية جسدية، وأيضا معارضة للمشروع السني في لبنان الذي يقف ضد إيران. في تلك الأثناء حاولت السعودية إعادة تصويب بوصلة الحريري بالقوة، لكن الرجل كان قد استسلم لأفكاره وخرج عن خط السعودية. ليأتي العام 2019 وتخرج ثورات في لبنان الذي كان يسير نحو الانهيار، فعاد سعد لممارسة هوايته المفضلة وهي الانسحاب والهرب. فاستقال تاركا لبنان لمواجهة مصيره الذي كان هو أحد المساهمين فيه، حين أعطى شرعية لحزب الله عدوه التاريخي والمتهم باغتيال والده. هنا أفلس الحريري كليا،
فالرجل خسر كل شيء تقريبا، حتى ماليا واقتصاديا. أوصل شركة والده سعود أوجي التي كان يديرها إلى شفير الإفلاس، كما خسر أيضا الدعم السعودي حين اعتقد نفسه قادرا على إدارة تحالفات السنة في لبنان بمعزل عن الدعم الخارجي. فحتى حزب الله نفسه لولا دعم إيران والنظام السوري لما استمر بالصمود. لكن كان للرئيس سعد الحريري رأيه الذي أثبت فيه أنه لم يكن مستعدا لا للزعامة السياسية ولا حتى الاقتصادية. وبدأت أسماء كثيرة تظهر على الساحة السنية كورثة محتملين، منهم أشرف ريفي اللواء المتقاعد وبهاء الحريري شقيق سعد، بالإضافة للأسماء التقليدية من السنة كنجيب ميقات رئيس الحكومة الذي خلف سعد. لكن كل هذه الأسماء على الصعيد الشعبي لا يمكن لها حتى الآن لم الأغلبية حولها، واسم واحد فقط كان يحظى بالقبول شعبيا لدى السنة التائهين، والمفارقة أنه من خارج البيت الإسلامي حتى، وهو سمير جعجع، وليس حبا به بل لثبات الرجل على مواقفه. فجميع من كانوا في تحالف 14 من آذار غيروا وبدلوا مواقفهم باستثناء جعجع الذي ظل مناوئا لحزب الله والنظام السوري وهيمنة إيران على لبنان، وهو الوحيد الذي حافظ على علاقة طيبة مع الرياض والعرب وظل رهانه ثابتا عليهم. ومؤخرا تضاعفت شعبيته لدى السنة حين تصدى لحزب الله عسكريا هذه المرة في أحداث الطيونة كما سميت إعلاميا، وبات الرجل أكثر قوة مع التأييد المتزايد له من الشارع اللبناني المناوئ لحزب الله وهيمنته على لبنان، وحتى خارجيا أصبح الرجل بمثابة الحصان الرابع. فلبنان تحديدا يلعب العامل الخارجي به دورا كبيرا، وهو لم يعد أي الدعم الخارجي عيبا هناك، فالجميع تقريبا في الساحة السياسية يرتهن لقوى خارجية تسنده. فكما الشيعة تبعيتهم لطهران يستعين السنة بالرياض، وجزء من المسيحيين يراهنون على الغرب وتحديدا باريس وواشنطن. وفي ظل استعدادات البلد الذي يقف على شفير الانهيار لموعد الانتخابات الجديد، خرج سعد الحريري يعلن اعتزاله اللعب السياسي، وبدأ المتبارزون الآخرون للاستعداد. فالانتخابات المزمع إجراؤها في أيار مايو من العام 2022 قد تكون آخر آمال اللبنانيين لمنع الكارثة من الاستمرار والتجدد. وعند هذه الانتخابات تحديدا انسحب الحريري تاركا بيته السني بلا قائد أو موجه، ليحل مكانه حتى الآن سمير جعجع حتى خروج البديل أو عودة سعد للواجهة في حال بدل أفكاره كما يفعل دائما، علما بأن كثير الترجيحات تؤيد عدم عودته بعد الكلام عن نصائح تلقاها بأن يحاول إنقاذ إمبراطوريته الاقتصادية والتفرغ للأعمال وترك السياسة لأهلها، خاصة بعد رفع الرياض الدعم عنه، وهو مؤشر ربما لانطفاء نجم الحريرية السياسية في لبنان، وبذات الوقت سطوع نجم جعجع كزعيم وطني بعد أن كان أحد أباطرة الحرب الأهلية والتي دفع ثمنها سنوات من السجون، وكان يظن الجميع أنه لن يعود. وحتى مجيء الانتخابات القادمة التي ستعيد ترسيم الصورة والمشهد، لن يعلم أحد مصير لبنان ولن يعلم أحد مصيره أيضا في حال تأجلت هذه الانتخابات، وهو خيار وارد في ظل التجاذبات وتبادل الاتهامات بالفشل وجر البلاد للانهيار، لتصبح كل الخيارات ممكنة ومطروحة، وكل الخيارات واردة ومقبولة.